الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا. ثم أما بعد، اللهم سددنا في القول والعمل، اللهم اغفر لنا الخطأ والزلل، اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه، اللهم من كان يرجو صلاح ولد فأصلح له ولده، اللهم من كان يبحث عن سعادة مع زوجته فأسعده بزوجته، اللهم من كانت له حاجة عندك يا رب العالمين من حوائج الدنيا والآخرة تعلمها أنت في سمائك ولا نعلمها نحن، اللهم عجل له بها عاجلا غير آجل، اللهم أمن حدودنا وانصر جنودنا ووفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى، اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. الحقوق التي أوجبها الله عز وجل على المسلم درجات، وأعظم وأحق هذه الحقوق هو حق الله تعالى، فحق الله أعظم حق يجب على المسلم أن يقوم به، وهذا الحق هو بتوحيد الله عز وجل وطاعته عز وجل وعدم معصيته. ثم الحق الذي يليه هو حق النبي صلى الله عليه وسلم، ويكون باتباع هديه وسنته صلى الله عليه وسلم وكثرة الصلاة والسلام عليه وقراءة سيرته وهديه. ثم بعد ذلك حق الوالدين، فهو أعظم حقوق المخلوقين بعد الحقين الأولين. ويلي ذلك حق القرابات، فإن القرابات هم أولي الأرحام، وهم كما بين النبي صلى الله عليه وسلم الوالدين ثم الأبناء ثم أدناك فأدناك، فينبغي لكل مسلم أن يحرص على حق هؤلاء القرابة. وقد وردت آيات وأحاديث تحثنا على صلة الأرحام وعلى إعطاء ذوي القرابات حقوقهم، ومن ذلك قول الله تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. ومنها قول النبي صلى الله عليه وسلم لذلك الرجل الذي جاء إليه فقال: إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عليهم ويجهلون علي، فقال: إن كنت كما تقول فكأنما تسفهم المل. ومنها قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع. ومنها قول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أن الرحم تتعلق بالعرش وتقول: هذا مقام العائد بك من القطيعة، فيقول الله عز وجل: أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك. ومنها أيضا في الحديث أن الرحم تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. فينبغي لكل مسلم أن يصل رحمه وأن يحسن إليهم، وأن يعلم أن هذا الأمر من الواجبات التي أوجبها الله عز وجل، ومن الأمور التي ينبغي للمسلم أن يحرص عليها أن يحرص على الإنفاق على من كان فقيرا من ذوي القرابات وهو محتاج إلى المال، وهذا الأمر يكون صلة وصدقة كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. ومنها أيضا الإحسان إليهم بالعفو عن زلاتهم، فإن البشر مجبولون على الخطأ ومجبولون على العصيان والعياذ بالله. وأيضا منها إكرامهم، وخصوصا من قدم من سفر. وأيضا من الحقوق إظهار الفرح
الإفراح بما أنزل الله لهم من خير أو أمر يسرهم، فإنه ينبغي للقريب أن يفرح لقريبه. ومنها أيضا الاتصال بهم إن كانوا في مكان بعيد، وقد يسر الله في هذا الزمن الوسائل من السيارات وأجهزة الاتصال وغيرها. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم للإحسان إلى قراباتنا. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.